السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا وحبيبنا وقدوتنا محمد بن عبد الله عليه أفضل الصلاة وأتم التسليم. أما بعد، أسأل الله بمنه وكرمه أن يتقبل منا ومنكم صالح الأعمال، وأن يجعلنا وإياكم هداة مهتدين غير ضالين ولا مضلين، إنه ولي ذلك والقادر عليه. أيها الأحبة، هناك في التاريخ سنة لله تبارك وتعالى، هناك أحداث تغير التاريخ، وسأذكر مثالين على ذلك، مع أن الأحداث كثيرة، ولكن أذكر مثالين على التغيير في حركة التاريخ. أما المثال الأول فهو بعثة النبي صلى الله عليه وسلم. عندما بعث النبي عليه الصلاة والسلام غير مجرى التاريخ صلى الله عليه وسلم. كانت البشرية متجهة إلى الكفر وإلى الشرك بالله تبارك وتعالى، فنقلها النبي صلى الله عليه وسلم من هذه الهاوية إلى التوحيد. يقول النبي صلى الله عليه وسلم: إن الله نظر إلى أهل الأرض عربهم وعجمهم فمقتهم، أي كرههم، إلا بقايا من أهل الكتاب، إلا بقايا من أهل الكتاب. لماذا؟ لأن البشرية وصلت إلى مرحلة بعيدة جدا عن الله تبارك وتعالى في الكفر والشرك والإلحاد والبعد عن الله تبارك وتعالى، فبعث الله النبي صلى الله عليه وسلم فغير مجرى التاريخ صلى الله عليه وسلم، وحول الناس وحول البشرية إلى التوحيد الذي ننعم والحمد لله به عندما بلغ به رسولنا صلى الله عليه وسلم، وحمله الصحابة الكرام إلى البشرية جمعاء. والتوحيد الآن في العالم والحمد لله تقريبا 2 مليار مسلم يشهدون أن لا إله إلا الله وأن محمد رسول الله صلى الله عليه وسلم. المثال الثاني هو هجرة النبي صلى الله عليه وسلم. وكما تعلمون أنه بعث وبقي في مكة 17 عاما صلى الله عليه وسلم، يعني تقريبا 13 سنة يدعو إلى لا إله إلا الله وإلى التوحيد وإلى عبادة الله تبارك وتعالى. هناك من استجاب لدعوة النبي عليه الصلاة والسلام، وهناك من عارض هذه الدعوة، فكان النبي صلى الله عليه وسلم يريد أن ينتقل بهذا الدين من مكة التي عارضت دين الله تبارك وتعالى، ومن أهل قريش الذين حاربوا دين الله تبارك وتعالى، فانتقل صلى الله عليه وسلم بالهجرة التي تعرفونها إلى مدينة النبي صلى الله عليه وسلم، المدينة المنورة. ولذلك أيها الأحبة، أهل السنة والجماعة والمتبعين لكتاب الله ولسنة رسول الله صلى الله عليه وسلم لا يجعلون للهجرة لا عيد ولا أساطير ولا احتفالات، وإنما يأخذون من هذه الهجرة الدروس والعبر التي ترشدهم في حياتهم فقط. أما هناك احتفال أو هناك أعمال أخرى فلم يفعلها النبي صلى الله عليه وسلم ولا صحابته الكرام، وإنما نتذكر نحن في هذا الوقت هذه الهجرة المباركة التي هاجرها رسولنا صلى الله عليه وسلم إلى المدينة المنورة. أيها الأحبة، عندما قرر النبي صلى الله عليه وسلم الهجرة أتى إلى بيت أبي بكر في الظهيرة. طبعا تعرفون النبي عليه الصلاة والسلام عندما يزور أحد ما يأتيه في أوقات الظهيرة، ولا يأتيه قبل صلاة الفجر، ولا يأتيه بعد الفجر. هناك أوقات مناسبة يزور الناس فيها بعضهم بعضا. النبي عليه الصلاة والسلام جاء في الظهيرة، هذا الوقت الذي أتى فيه عليه الصلاة والسلام لأمر خطير. فعندما وصل إلى بيت أبي بكر قال: يا أبا بكر، أخرج من عندك، اللي عندك من الأولاد ومن النساء ومن موجود في هذا المكان أو من الرعاة أو من غيرهم، أخرجهم. لماذا؟ لأن عنده خبر يريد أن يخبر به أبو بكر رضي الله تعالى عنه وأرضاه. قال أبو بكر بلغة الواثق: يا رسول الله، ليس هناك في البيت إلا أهلك،
يعني واثق من بيته أنهم لن يسربون الخبر الذي جاء به النبي صلى الله عليه وسلم. ولذلك أيها الأحبة قال: لقد أذن الله سبحانه وتعالى لي في الهجرة. قال أبو بكر رضي الله عنه: الصحبة يا رسول الله. يقول: أريد أن أكون صاحبك في هذه الهجرة، لأنها شرف عظيم أن يكون مهاجرا مع رسول الله صلى الله عليه وسلم. طبعا أعدت الخطة وخرجوا من الباب الخلفي لبيت أبي بكر حتى يعمون على المشركين. ثم وضع الخطة عليه الصلاة والسلام أن هناك من ينام في فراشه. من هو؟ علي بن أبي طالب رضي الله تعالى عنه وأرضاه ينام في فراش النبي صلى الله عليه وسلم ليوهم قريش أنه نائم في فراشه. هذا الأمر الأول. الأمر الثاني: عبد الله ابن أبي بكر رضي الله عنه وأرضاه ابن أبو بكر كان ممن يوصل الأخبار إلى الرسول صلى الله عليه وسلم وإلى صاحبه في الغار، لأنهم بقوا 3 ليالي وهم في الغار. أسماء، أو قبل ذلك عائشة وأسماء. من هم؟ بنت أبي بكر عائشة، وكذلك أسماء بنت أبي بكر رضي الله عنهم جميعا كانوا يجهزون الأكل والطعام ويوصلونه إلى أبي بكر الصديق وإلى رسول الله صلى الله عليه وسلم. ولذلك أسماء رضي الله عنها سميت ذات النطاقين. لماذا؟ لأنها شقت نطاقها لتضع فيه الزاد وتوصله إلى رسول الله صلى الله عليه وسلم. انظروا إلى هذه الأسرة المباركة. عامر ابن أبي فهيرة مولى لأبي بكر كان راعي غنم، فكان يأخذ غنمه ثم يمشي ليدفن آثار الرسول صلى الله عليه وسلم وأبو بكر حتى لا يصل إليهم المشركون. وكان معهم عبد الله بن أريقط مشرك ولكنه خبير ولا يخافون منه ولا يفشي الأسرار، فكان معهم في هذه الهجرة، وقد أعطاهم الخطة أنهم يتجهون ناحية الجنوب حتى يعمون على المشركين. فعلا اتجهوا إلى الجنوب ثم جاءوا من الساحل ثم وصلوا إلى مدينة رسول الله صلى الله عليه وسلم. أيها الأحبة، لاحظوا كم هي الأسباب التي فعلها النبي صلى الله عليه وسلم في الهجرة، وهذه الاحتياطات وهذه الاحترازات وهذه الأمور التي قام بها النبي صلى الله عليه وسلم مع هذه الأسرة المباركة. ولذلك انكشفت الخطة وعلم المشركون أن النبي صلى الله عليه وسلم هاجر، فما كان منهم إلا أن أطلقوا فرسانهم وأطلقوا جائزة كبيرة لمن يقبض على رسول الله صلى الله عليه وسلم ويأتي به حيا أو ميتا عليه الصلاة والسلام. فانطلق الفرسان يريدون الجائزة ويريدون القبض على رسول الله صلى الله عليه وسلم. كان بالإمكان وفي قدرة الله سبحانه وتعالى ألا تنكشف هذه الهجرة ويصل النبي صلى الله عليه وسلم بسلام إلى المدينة، ولكنه يريد أن يقول: مهما بذلت من الأسباب ومهما بذلت من الاحتياطات ومهما فعلت فلا بد من عناية الله سبحانه وتعالى. نحن أيها الأحبة الآن إذا مرضنا نذهب إلى المستشفى، صح ولا لا؟ نبذل الأسباب، ولكن من هو الشافي؟ الله سبحانه جل في علاه، ليس الطبيب وليس المستشفى وليس فلان وليس علان، وإنما الشافي هو الله سبحانه وتعالى جل في علاه. ولذلك أيها الأحبة وهم في الغار يقول أبو بكر رضي الله عنه لرسول الله صلى الله عليه وسلم: يا رسول الله، لو نظر أحدهم إلى قدميه لرآنا. يعني شيء بسيط وهم موجودين، لكن قال له الرسول صلى الله عليه وسلم في لغة الواثق: يا أبا بكر، ما ظنك باثنين الله ثالثهما.
الله ثالثهما. فإذا كان الله معك فلا تخاف من أحد، إذا كنت مع الله فلا تخف من أحد، إذا كنت من المصلين، إذا كنت من العابدين، إذا كنت من الصالحين، إذا كنت من عباد الله سبحانه وتعالى والله سبحانه وتعالى معك، فلا تخف، فلا تخف، لأن الله سبحانه وتعالى معك. ماذا قال الله سبحانه وتعالى في القرآن؟ إذ يقول لصاحبه لا تحزن إن الله معنا. أيها الأحبة، لا تحزن إذا مرضت، لا تحزن إذا فقدت حبيب، لا تحزن إذا أصابتك مدلهمات الحياة والمصائب، لأن الله سبحانه وتعالى معك. لا تحزن إن الله معنا. هذه أيها الأحبة هو عنوان كلمتنا لهذا اليوم. لا تحزن إلا الله معنا، فاجعلها منهجا في حياتك. إذا مرضت، إذا مرض لك أحد أحبابك، إذا فقدت أحد أحبابك، إذا أصابتك المصائب والابتلاءات من الله تبارك وتعالى، فالجأ إلى الله سبحانه وتعالى. لا تحزن إن الله معنا. نسأل الله سبحانه وتعالى أن يوفقنا وإياكم لكل خير، وأن يتقبل منا ومنكم صالح الأعمال، وأن يجعلنا وإياكم هداة مهتدين غير ضالين ولا مضلين. أسأله سبحانه وتعالى أن يجمعنا وإياكم بنبينا محمد صلى الله عليه وسلم في الفردوس الأعلى من الجنة، إنه ولي ذلك والقادر عليه. هذا والله أعلم، وصلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد. جمعية الدعوة والإرشاد وتوعية الجاليات بأبها، بالدعوة نحيا.